السلام عليكم ومرحبا بكم معايا فيديو جديد على قناتكم دار الكرم. اليوم ان شاء الله غنقدم معكم واحد الطبق اللي هو هائل ورائع بزاف بالبطاطا الحلوه. اذا البطاطا الحلوه هذا هو الشكل ديالها كيف كتشوفوا. بالنسبه للاخوات اللي ما كيعرفوهاش، فهي كتكون متواجده بكثره في فصل الشتاء، زوينه وغنيه بالفوائد الصحيه. ممكن تدخلوا غير الانترنت وتكتشفوا الفوائد ديالها وتعرفوا شحال هي مفيده بزاف للجسم. اذا بالنسبه لهاد البطاطا الحلوه فان شاء الله اليوم غادي نقدمها معكم مشرمله زوينه صحيه 100%. غتقدموها كمقبله ما تشبعوش منها، لذيذه وزوينه. اذا نبداو على بركه الله. بالنسبه لطريقه التنقيه ديالها، فشفتوني كيفاش كنقيها بحال البطاطا العاديه، يعني كنحيدو لها القشره. طبعا بعد ما كنغسلها ننظفها كنحيد لها القشره وكنقطعوها بالشكل اللي بغينا. اذا ممكن تقطعوها مربعات صغار، وانا قطعتها بحال هكذا بهذا الشكل فكيعجبني كيجي زوين. اذا طريقه التقطيع بحال هكذا غادي نتعملوا لها وتقطعوها، ومن الافضل يكونوا شرائح شويه رقاق باش ما يعطلوش في الطياب، يعني غير تدخلوها الفرن بسرعه طريكم. ممكن طيبوها طبعا حتى في مقيله، غير هي في الفرن كتجي شكل ولذه خاصه مميزه وزوينه بزاف، يعني ما كتعذبكم ما حتى شي حاجه. غير كتدخلوها حتى كتحمر وكنخرجوها باش نقدموها بالصحه والراحه. اذا بعد ما قطعت كل هالكميه اللي عندي ديال البطاطا، تقريبا هنا عندي واحد كيلو الا ربع تقريبا ديال البطاطا الحلوه. فغادي ناخذ مباشره المول اللي غادي ندخلها فيه الفرن، يعني بلا ما كثروا علينا كثره الماعن، هو اللي غادي نتبلوها فيه، نديروا لها التتبيله ديالها ومباشره ندخلوها للفرن. اذا هنا غادي ناخذ الثومه، كيف شفتوا عندي 2 فصوص ديال الثوم، فغادي نعصروهم بحال هكذا فوق البطاطا. اذا كنعصروا هذوك 2 فصوص ديال الثوم، وعاد غادي نضيفوا بقيه المكونات. اذا بالنسبه للمكون الاخر اللي غادي نعمل من بعد الثومه هو القزبر ومعدنوس، فهي كتبغي القزبر ومعدنوس كيجي معها زوين بزاف. فغادي ندير تقريبا واحد الملعقه كبيره ممتلئه بالقزبر والمعدنوس. هانتوما كيف كتشوفوا معايا، فهنا عندي خضر وطري وزوين، ما كنحتاجش نهائيا انني ندخلو المجمد، فكيكون عندي على طول دائما واجد. كنقطعو بالروبو، يعني في لحظه كيتقطع. وكنديرو هنايا في زويته بلديه، ما كنحتاجش نهائيا لا ثلاجه لا مجمد، خصوصا دابا في وقت البرد. فكنخليه غير في البوطاجي. الا كان الصيف ممكن تدخلو غير الثلاجه، فكيبقى زوين وطري، وحتى النكهه ديالو فنه بحال اللي عاد قطعنا، يعني احسن من اللي كيكون في المجمد. طبعا ممكن ديروا القزبر والمعدنوس اللي هما طريين، كيبقى دائما افضل. عندي هنا واحد الملعقه صغيره ديال عصير الليمون الحامض، عصرت واحد الطريف ديال الحامض. بالنسبه للتتبيله فغادي ندير الفلفل الاحمر ولا التحميره. غادي ندير واحد الملعقه صغيره ديال التحميره. غادي ندير واحد شويه ديال السكينجبير، نصف ملعقه صغيره ما كاملاش. وغادي ندير واحد راس معلقه ديال الفلفل الاسود، ما كنكثرش منه، ابزار او الفلفل الاسود. وغادي نديرو فيها شويه الهريسه ولا شويه الحار، فكيجي معاها زوين بزاف، كيكسر هذيك الحلاوه ديالها. الحار مع الحلو مع المحمض شي شويه بالحامض، فكيجي زوين غزال هذا المذاق اللي هو مختلف. هنا غادي ندير كيف شفتوا معايا، عندي هنا الهريسه الفلفله الحاره اللي هي مطحونه. ممكن ديروا حتى الهريسه المعجونه، يعني اي نوع من الهريسه فكتجي زوينه ولذيذه. اخر شيء في التتبيله فغادي ندير شويه الكمون ومليحه طبعا. اذا كيف شفتوا واحد نصف ملعقه صغيره ديال الكمون. وغادي نديروا طبعا شويه الملحه. اذا الملحه كتبقى على حسب الكميه اللي عندكم، وماشي مشكل حتى الاخر الا جاتكم ناقصه في المليحه ممكن نزيدوا شي شويه. اذا فانا غادي ندير هنايا الملح اللي هي كافياني. ما بقى لي الان غير نضيف زيت الزيتون لهاد التتبيله باش كنجمعوها كامله وكنخلطوا العناصر مع بعضها. اذا بالنسبه لزيت الزيتون تقريبا غندير واحد 2 ملاعق كبار ممتلئين بزيت الزيتون. ممكن الا ما عندكمش هذا الزيت ممكن ديروا غير الزيت العادي اللي كطيبوا به، الزيت النباتي. غير هو طبعا بالنسبه للصحه والمذاق المتميز فكيبقى زيت الزيتون افضل، كينسمها ويجيبها واحد نكهه زوينه، اضافه لان عنده خصائص غذائيه متميزه، مفيد بزاف بزاف للذات. اذا هنا فغادي نجمع المكونات كامله، غادي نخلطها مع بعضها كيف كتشوفوا معايا. وفي هذا الاثناء راني دايره الفرن يسخن. اذا الفرن كنت انايا يعني خابزه فيه الخبز، راه باقي عندي سخون مزيان. يلا حيدت اخر خبيزه باش ندخل هذا المول ديالي هذا اللي فيه البطيطه.
اذا هاد البطاطا فكنوجدها حتى لاخر لحظه. يعني دابا انا خبزت وكملت حتى بقات تقريبا واحد ربع ساعه 20 دقيقه باش نحطو الغديوه، عاد غادي ندخلها. راه ما كتعطلش وكتعجبنا هكذا سخونه مقرمشه وزوينه. اذا فانا غندخلها الفرن هو ساخن سخون عندي مزيان. الا ما كانش طبعا عندكم سخون راه غادي نديروه يسخن واحد 10 دقائق وندخلوها عليه الفرن. كنديروه يسخن من الجهتين على درجه حراره واحد 180 حتى 200 درجه، وكندخلوها كنديروها هكذا فوق الحديده في الوسط، العافيه من التحت والعافيه من الفوق. تقريبا خليتها واحد 20 دقيقه وعيني معاها، يعني مره كرت ليها البال لا تحرق ليا. الا بانت لكم تحمرات من الفوق فطفيتو من الفوق وخليتها تكمل غير من التحت، يعني حتى بانت ليا تحمرات عاد حيدتها. اذا فهذا هو الشكل ديالها، كتجي طايبه زبده وكتجي مقرمشه ولذيذه هائله في المذاق ديالها وكذلك في الشكل ديالها كيف كيبان لكم. اذا هذا هو الطبق ديالنا ديال اليوم، فكنقدمه لكم بالصحه والراحه. وقبل ما نقدموها نتوما غتشوفوا واحد الاضافه واحد المنكه غنضيفوا ليها فكيزيدها لذه وكيجيبها بشكل رائع وزوين بزاف. اذا هنا حيدتها من المول كيف كتشوفوا، راه ما كتلصق ما كتحرق ما حتى شي حاجه، غير تردوا معاها البال وهي كطيب. انا بانت لي طابس من الفوق هو الاول فطفيت الفوق وخليتها تكمل فقط من الاسفل. اذا هنا نتوما من بعد ما حطيتها هكذا في طبق التقديم غادي نزيد ليها شويه الزعتر وهي سخونه، يعني غتجيبوا هكذا شويه الزعتر وتحكوا بين يديكم فوق البطيطه. وإلا عندكم هكذا شي زويته اللي هي منسمه بالزعتر وبالاعشاب فممكن انكم ديروها فكتلذذها بزاف بزاف. بحال انا هنا عندي واحد الزويته كنخليها هكذا للسلطات والبيتزا وغيرها. ف هاد الزويته راني منسماها بالاعشاب دايره فيها الازير والزعتر. انا غادي نخويها هكذا واحد شويه صافي، وكنرشوا فوقها شويه د القزبر ومعدنوس. الا عندكم ممكن تزينوها بشويه د القزبر ومعدنوس، زينوها بشويه د الحامض، ديروا اللي بغيتو، يعني كلشي كيجي فيها زوين وهائل مع التتبيله اللي عطيتكم وهاد الطريقه ديال الطبخ. اذا هذه هي بطاطا المشرمله اللي قدمت معكم اليوم، راه كتجي زوينه وهائله. الا جربتوها ما غتبقاش تخطاكم طول فصل الشتاء، تبقاو ان شاء الله تعتمدوها وتقدموها كسلطه دافئه. نتمنى ان شاء الله يكون الفيديو اليوم نال اعجابكم، والى عجبكم ما تنسوش كيف العاده دعموا القناه، تخليونا الاعجاب ديالكم وتشتركوا في القناه الا كنتم مشتركينش، وكذلك تبارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء والاحباب باش تعم الفائده باذن الله. خليتكم في امان الله، شكرا جزيلا على حسن المتابعه، السلام عليكم.